ليه تخلوا بعض الحمقى حاليا يقنعوكم انه العكس، وان عندهم الصورة الكاملة والاسباب الكاملة والنتائج الكاملة؟ ليه تقدموا كلام ناس بتاخد اخبارها من صحف ومواقع صفرة على ناس هي اللي بتصنع الخبر نفسه، وهي اللي بتشكل الحدث نفسه، وهي اللي بتكتب القصة من البداية للنهاية؟ ليه؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما زالت قضية سد النهضة هي القضية الأهم في مصر، وما زالت الدولة المصرية تعمل على قدم وساق من أجل حل هذه القضية بالشكل اللي يحفظ حقوق الشعب المصري ولا ينقص من حصة مصر من مياه النيل نقطة مية واحدة. تضرب بقى مصر السد ما تضربش السد، تتحل بالمفاوضات تتحل بغير المفاوضات، لكن مصر وكلام قيادتها واضح: ممنوع نقصان نقطة مية واحدة. حضرتك اللي متابعني من البداية ومن أكتر من سنة، كلامي في الموضوع ده واحد لم يتغير. قلت بالحرف الواحد ان القضية دي هتتحل بالشكل اللي يرضي مصر وبدون حرب وبدون ضرب. خليني ارجع تاني اجاوب لك على سؤالك اللي بتسأله لي كل مرة: بتجيب الكلام ده منين يا عم؟ بجيب الكلام ده من الرئيس السيسي نفسه، اللي هو ولي امر البلد، اللي عارف كويس قوي مصلحة البلد فين والحفاظ على حقوق شعبها ازاي. بس في ناس تانية مأكدين ان السد ده مفيش حل معاه الا الضرب. ده مش كده وبس، ده كمان لو ما انضربش هيعترضوا وربما يعملوا مظاهرات كمان، لانهم كده شايفين ان عدم الضرب تقصير من الدولة وعدم تلبية لمطالب الشعب. والله حضرتك الناس دي زي ما انا قلت كلامي دلوقتي بالدليل، وقلت ان دليلي على كلامي هو الدولة نفسها والرئيس السيسي نفسه، اللي المفروض ان كلنا مؤيدين ليه وعارفين كويس قوي تحركاته لصالح الشعب والدولة. يبقى بالعقل كده وبالمفترض ان هم كمان يقولوا لنا ايه دليلهم على كلامهم ده، بعيد بقى عن اسلوب الارهاب الفكري اللي بيستعملوه ده وشغل اللجان الاخوانجية اللي بتعلق عندهم واللي كلنا عارفينه والكلام ده كله. لان في الحالات اللي زي كده انت حضرتك قدام شخصين. اعمل عقلك واعرف ان انت قدام شخصين: الشخص الاول مع الدولة في كل قراراتها وواثق في رئيسها، الشخص التاني بيدعي انه مع الدولة وفي نفس الوقت بيخالفها وبيحط افتراضات من دماغه ويلزم بيها الناس كمان، واللي يختلف معاه على طول يبقى خاين وقابض وبللم بللم بللم والامارات بتموله الى اخر الكلام الفاضي والفارغ اللي بنسمعه كل يوم ده. وفي نفس الوقت لا يجرؤ واحد فيهم انه يفتح بقه تجاه الرئيس السيسي مثلا، لان الرئيس السيسي هو اللي بيقول ان المسألة هتتحل بالمفاوضات. طيب امبارح على سبيل المثال طلع التصريح اللي قدام حضرتك ده من وزير الخارجية المصري السيد سامح شكري، قال فيه انه لابد ان نطمئن جميعا لان لنا رصيدا من الامان المتوفر في خزان السد العالي، ولدينا ثقة ان الملء الثاني لسد النهضة لن يكون مؤثرا على المصالح المصرية، ونستطيع التعامل معه من خلال الإجراءات المحكمة في إدارة مواردنا المائية. ده كلام مين؟ وزير الخارجية المصري، اللي هو مين؟ اللي هو أكتر واحد بيشتغل في الملف ده. طيب قال هنضرب؟ ما قالش. قال ما فيش حل غير الضرب؟ برضه ما قالش. طيب لو قال إن الحل هو الضرب، إحنا معاه قلبا وقالبا. كده تبقى أنت مع الدولة بعيد عن البلبلة وبعيد عن إثارة الفتن. انما بقى تبقى مع الدولة في ملفات وضدها في ملفات تانية، كده مش صحيح. يبقى انت عملت زي ايه؟ اتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. لا، احنا مع الدولة قلبا وقالبا، وإلا فايه الفرق بينك بقى وبين الاخوانجية؟ اصل الحكاية دي مش هوى نفس ولا عصبية، انما الموضوع قاله الرئيس السيسي، قال الموضوع عاوز صبر، وفي النهاية لن تمس مصالح مصر المائية بحال من الأحوال. هو ده كلام العقل والحكمة، وهو ده اللي عليه الدولة وقيادتها. غير كده يبقى اسمه ايه؟ يبقى اسمه عبث. الرئيس عبد الفتاح السيسي أطلق امبارح مبادرة هي الأولى من نوعها في باريس في اجتماعه مع الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون والملك عبد الله ملك الأردن لإعادة إعمار قطاع غزة بعد العدوان الإسرائيلي الأخير. المبادرة هنا مهمة جدا، مش بس علشان الرقم الكبير اللي هو $500 مليار اللي أعلنته مصر كمساعدة في إعادة إعمار غزة، ولكن للتأكيد على أسبقية الدور المصري في نطاقه العربي، وإننا كمصريين أصبحنا نملك من القوة والرؤية ما يمكننا من أن نبادر ونعين الآخرين، وإن التحرك المصري الدبلوماسي والإنساني والسياسي الكبير في قطاع غزة
ضد العدوان الإسرائيلي الغاشم مش مجرد مناورة مصرية أو خطوات مؤقتة، ولكن استراتيجية شاملة للسياسة الخارجية المصرية. الدولة المصرية بالمبادرة الذكية دي بتحقق فوائد كبيرة ما بين السطور يجب أن نتوقف عندها. خلينا نقول أولا إنها في الأزمة الحالية قطعت الطريق على كل المشككين والمتاجرين بالقضية، واللي كانت بتستخدم كورقة ضد الدولة المصرية معنويا. وقطع الطريق ده باستمرار يحافظ على صورة معنوية كبيرة جدا لمصر، وكمان يدي مصر القدرة على القيادة. وإن دعم القضية بيكون على الأرض بالإعمار، مش بالمظاهرات في الشوارع ولا بالشعارات زي ما بيعملوا الإخوانجية كده، اللي كل دعمهم للقضية دي أو لأي قضية عربية أو إسلامية بيكون من خلال الأغاني والمهرجانات والمظاهرات. ثانيا إن المبادرة المصرية بتأكد دايما إن مصر عندها القدرة على إعادة إنتاج نفسها بنفسها، لأن الدولة المصرية من 7 سنوات من بعد إسقاط نظام الإخوان تقريبا من السلطة وإسقاط إرهابهم من الشارع، قدرت الدولة إنها تضاعف النقد الأجنبي والاحتياطي المصري 12 ضعف. واخد بال حضرتك؟ 12 ضعف. يعني بعد ما كان 4 مليار دولار فقط أيام الإخوان، نصهم كان قرض من قطر. يعني الدولة اللي بتقود مبادرة الإعمار دي واللي بتدي وتساعد جيرانها وأشقائها من 7 سنين بس، كانت عايزة اللي يساعدها ويقف جنبها من 7 سنين بس. شوف دلوقتي سبحان الله الدولة دي دلوقتي عملت ازاي. ثالثا التأكيد على ان الدولة المصرية في عهد الرئيس عبد الفتاح السيسي اصبحت نموذج، عنده ملف وسي في يقدر يقدمه وينال احترام الجميع وينتزع اعجاب حتى الكارهين، لأن الجهود دي مش منفصلة إطلاقا عن جهود مصر في إعادة إعمار ليبيا اللي أكد عليها الرئيس عبد الفتاح السيسي، أو جهود مصر القوية جدا والفعالة في إعادة إعمار العراق، أو حتى الخط المصري المباشر مع لبنان لمساعدته وقت انفجار ميناء بيروت، والمساعدات المصرية اللي لم تتوقف حتى اليوم، أو مساعدات مصر للسودان أيام الفيضان، أو حتى القادم بالنسبة لسوريا أو اليمن. خلي بالك وانتبه، مجموعة من الخطوات المصرية اللي بتأكد إن الدولة دي بتمد إيدها بالسلام لكل الدول، مش بس الدول العربية ولكن للدول الإفريقية والآسيوية أيضا. وده بعد مفيد جدا في قضايا بتحاول تشوه صورة مصر بالعنف والقتال والصراع والتدخلات العسكرية، زي مثلا موضوع سد النهضة، وانه ازاي الدولة اللي عندها كل مبادرات الاعمار والبناء دي ممكن انها تيجي وتخرب بلد تانية. ما هو ده برضو نوع تاني من انواع الحروب ضد مصر. رابعا انت عندك رؤية بتتمثل في دخول الشركات المصرية، يعني انت ضامن فلوسك اللي هتدفع انه هيتم انجازها في صورة مشاريع حقيقية احنا اللي هنقوم بيها، مش مجرد مبلغ للدعاية وبس وفلوس بتدفع في الفاضي. وكمان الخبرة اللي هترجع على الشركات المصرية والخبرات اللي هتكتسبها هتخليها اخطبوط مصري قادم يمد ايده في كل مكان في القارة علشان يبني ويعيد الاعمار ويكسب لنا ارضية كبيرة في قلوب وعقول الناس. الرئيس عبد الفتاح السيسي وهو بيقدم مبادرة بتأكد على موقف مصر وعدوانية اليهود وإسرائيل من باريس ومن مؤتمر دولي، فهو برضه في نفس التوقيت بيشارك في تخفيف الديون عن دولة شقيقة، دولة السودان الشقيقة، من خلال الأموال المصرية وحصة مصر في صندوق النقد الدولي. متخيل حضرتك التجربة المصرية وصلت فين سياسيا واقتصاديا وعسكريا وحتى إنسانيا؟ متخيل احنا كنا فين وبقينا فين دلوقتي؟ وازاي اننا الدولة الوحيدة اللي خرجت اقوى من الخريف العربي او الخريف العبري 2011. دخلنا الموجة دولة هشة وضعيفة، ولكن من فضل الله علينا خرجنا اقوى واشد بأس، على عكس كل التوقعات اللي كانت مستنية ومنتظرة اننا نغفل شوية. لكن مصر دولة تمرض ولا تموت. الجهود المصرية المتواصلة حاليا ممكن تتقري في تصريح مسؤول في وزارة الري المصرية امبارح لموقع مصراوي عن حل أزمة سد النهضة، واللي بيأكد على الكلام اللي أكدنا عليه سابقا، إن البدائل كتيرة والخيارات متعددة، وإنها ليست عسكرية بالضرورة. مش بالضرورة إنك تضرب السد، في حلول تانية كتير، لكن الضرورة الحقيقية هو تأمين حصولنا على حقوقنا التاريخية، مش بس للجيل ده لكن للأجيال القادمة. ده وعد الرئيس يا جماعة.
الرئيس عبد الفتاح السيسي وعد ان الحقوق المائية المصرية خط احمر لا مساس به ولا تهاون فيه، بس الوعد ده هيتنفذ امتى وازاي؟ ده مش شغلي ولا شغلك ولا فكري ولا فكرك، انما ده شغل اجهزة دولة وقيادة وظيفتها كده وادواتها علشان تعمل كده، مش كلام نظري وسفسطة فارغة وخلاص. مصدر مصر امبارح برضه لقناة العربية قال ان الاعمال الخرسانية اللي بتجري دلوقتي في جسم السد لا تسمح له ابدا بالتخزين، وان اعمال الخرسانة محتاجة وقت طويل في الممر الاوسط علشان تكون جاهزة للتخزين واستيعاب 13.5 مليار متر مكعب، وده محتاج شهور، وان اساسا قدرة اثيوبيا الحالية لا تتخطى 2 أو 4 مليار متر مكعب تخزين فقط لا غير، وان مصر متمسكة باتفاق قانوني ملزم يحمي حقوقها التاريخية. اظن كده الكلام شارح نفسه، لكن الناس اللي مش واثقة في كلام الرئيس او المستفيدة من عدم الثقة في كلام الرئيس دي بقى حاجة تانية تخصها هي وترجع لها هي. الناس اللي عاملة بتفهم اكتر من الرئيس وعمالة تملي شروط ومواقف على الدولة، تعمل ايه الدولة وترفض ايه الدولة، والدولة تروح فين وتيجي منين، وكأن الدولة دي بنت امبارح، مش دولة عمرها اكتر من 6000 او 7000 سنة. الناس اللي من النوعيات دي انا عاوز اقول لهم يا تسكتوا يا تمسكوا انتوا اداره الدوله بقى وتريحونا من المواويل دي، مش كل يوم والتاني هنسمع الهبد والهري بتاعكم ده في الفاضي. الرئيس عبد الفتاح السيسي يا جماعه ما خذلناش في ليبيا ولا في البحر المتوسط ولا في محاسبه تركيا ولا في اسقاط الاخوان ومحاربه فسادهم وارهابهم ولا في انه يقوي الدوله ويخلي لها نفوذ في كل مكان، بدليل المبادرات اللي لسه قايلينها. لان زي ما قال الرئيس، قال العافي محدش يقدر ياكل لقمته. ليه تخلوا بعض الحمقى حاليا يقنعوكم انه العكس، وان عندهم الصورة الكاملة والاسباب الكاملة والنتائج الكاملة؟ ليه تقدموا كلام ناس بتاخد اخبارها من صحف ومواقع صفرة على ناس هي اللي بتصنع الخبر نفسه وهي اللي بتشكل الحدث نفسه وهي اللي بتكتب القصة من البداية للنهاية؟ ليه؟ مفيش حد ملكي اكتر من الملوك نفسهم، قاعدة لازم تكون فاهمها كويس قوي. مفيش حد ملكي اكتر من الملوك نفسهم، ومفيش حد هيخاف على البلد دي اكتر من رئيسها وجيشها. يا منتفعين يا منتفعين، وعلشان هم اكتر الناس حرص على البلد فسيادتك تحط لسانك في بقك، لانهم مش هيتعلموا لا مني ولا منك ولا من غيرك، دول يعلموا الجن الازرق نفسه. اظن يا اخوانا بعد اللي قاله وعمله الرئيس عبد الفتاح السيسي في باريس امبارح في اجتماعه مع ماكرون ومع الملك عبد الله، واظن بعد تصريح السيد سامح شكري وزير الخارجيه، واظن بعد كلام وزاره الموارد المائيه والري المصريه اللي اتنشر امبارح على موقع مصراوي، او الموقف المصري الرسمي حتى الان، ممكن حضرتك بقى تهدى شويه، ممكن حضرتك ما تاخدش اخبارك غير من المصادر الرسميه. يا اخي انا ما بقولكش حاجه، انا ما بقولكش عادي الدوله او وقف مع الدوله، يا اخي انا بقول لك خد اخبارك من المواقع الرسميه للدوله. بس هل اللي بيقول لك كده بيضحك عليك؟ اسال نفسك السؤال ده. واحد بيقول لك اخبارك خدها من المواقع الرسميه للدوله، اهدى كده واقعد مع نفسك وبلاش تسمع الجماعه بتوع الهبد والهري دول، لان في النهايه مشكله السد هتتحل قريبا جدا باللي بتقول عليه مصر، وقريبا جدا وبفضل الله وباذن الله اثيوبيا هتوقع اتفاق ملزم. ربنا يحفظ مصر ويرد كيد اعدائها في نحورهم، ويحفظ كل بلادنا العربيه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.